باللي اغنية الراي سبب. problème تاع الحرقه. اغنية الراي سبب في هذا، واش راه صار هذا اللي جان؟ bien sûr، سبب 100% كاع. هي اللي داتهم للهويه. سبب في 100%. وانا نقول لهاد الفنانين اللي راهم يخدموا غير على جال الدراهم، نقول لهم عيب عليكم، يجي نهار تدخلوا القبور تاعكم، عيب عليكم، عيب عليكم، راكم تفشوا الناس وتحوسوا ديروا غير صوارد والسيارات فخمين وكلشي. كاين اللي كبرت الله ودروك راه يدور لك في l'auto تاع مليار، مليار، مليار ونص. عيب عليكم، واش راكم تمدوا للشعب تاعكم؟ تسمى هادو اعداء الوطن، اعداء الوطن واعداء الجزائر. علاه؟ علاه؟ كونك مخلص وكونك فنان، هذا فن غادي باش تخلد به الله. لو كان تخلد ايديت بياف ماتت فقيره، ماتت mais قاعد الاسم تاع ايديت بياف خالد. في الفنان تاع.